بسم الله، اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. خوتي خواتاتي، كيف راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن ظروفكم واحوالكم، ويلقاكم هذا الفيديو نتوما مهنيين ومرتاحين. الفيديو ديال هذا النهار عبارة على شوربة من الشوربات الساخنة اللي كتنفع في هذا الوقت ديال البرد، وكذلك هي صحية بزاف، كتصلح الفقر الدم وكتصلح بزاف ديال الامراض، كتقوي الجسم وكتنفع وليداتنا، وراه كتجي لذيذة بزاف، والاهم انها صحية. كنديروا فيها، عندي هنا تقريبا كاس ونص ديال العدس الاحمر، عندي واحد الخيزوه او جزرة، عندي واحد البطاطا، فص ديال الثومه، بصله صغيرة، زيت الزيتون، العطريه، غادي ندير شوية ديال الابزار، شوية ديال سكينجبير، غير شوية سكينجبير ما نكثرش، شوية ديال الكمون والملح. هانتوما كما كتشوفوا راه كتوجد بسرعة، في 5 دقائق ما كاملاش كتوجد هاد الشوربة، وقدميها لوليداتك في هاد الجو البارد، راها كتجي زوينة ولذيذه. كنقطع ديك البصيله مزيان باش نديرها تشحر. من بعد كنغسل داك العدس الاحمر مزيان، هانتوما كندير معاها زيت الزيتون، كنطيبها غير بداك شوية ديال زيت الزيتون، وكندير كذلك فص ديال الثومه. غادي نغسل هاد العدس ونقطع الجزر ونرجع معكم. انا رديتهم هنايا فوق البوطه تشحروا شوية ديك البصيله باش تشحروا تهبط، وغسلت داك العدس الاحمر وزدتو على البصل. ونزيد كذلك الجزر والبطاطا، خيزو بطاطا حتى هو كنزيدو، كنزيد شوية ديال الملحة، راس المعلقة ديال الابزار، شويش ديال السكينجبير، شوية ديال الكمون، وشوية ديال الابزار. نزيد كذلك شوية د الخرقوم، نرويها بالماء الكافي ونخليها طيب. راها في ساعة كتوجد، نوجدوها العشاء ديالنا في هذا الجو البارد. ها هي كنطحنها، ونقدموها بالصحة والراحة. راه في ساعة كتوجد وكتجي من الالد ما يكون، غير عطيوها لوليداتكم راه غادي تعجبهم. كتجي بنينه. وكان اخواتي هذا الفيديو ديال نهار اليوم فيديو خفيف ظريف ديال هاد الشوربة لذيذة بزاف، جربوها الى عجباتكم، وما تنساونيش بالدعم ديالكم بالاشتراك وبالاعجاب وبالتعاليق الزوينة ديالكم اللي كتفرحني وكتخليني نستمر في هاد القناة. وشكرا لكم بزاف، والى فيديو اخر بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله.